السلام عليكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اول حاجه بغيت نطلب منكم السماح على ود صوتي، مريضه شويه عيانه، سي بوغ سا ما غاديش تكونوا تسمعوني مزيان. غنحاول ندير ليفور ديالي، المهم ما كنتوش تسمعوني مزيان ان شاء الله. لو سوجي غادي نخليه لكم في لا بار دانفو او لا في الديسكريبشن. الوغ مرحبا بالناس الجداد اللي غنضموا لاشين، واللي مازال ما تابوناش يتابونا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. الوغ فيديو ديال اليوم غيكون كتتم لي تيم اللي كنا خدامين عليهم ديال انتيغون ديال لا بواط ميرفي. هذا لو تيم اللي غنخدموا عليه اليوم ان شاء الله هو واحد لو تيم اللي كاين فيهم بجوج، يعني كاين في لابواط وكاين في اوسي في انتيغون. يعني صحاب لابواط غادي يقدروا يخدموا به اي اوسي صحاب انتيغون اللي هو لا سوليتود. الوغ انا ديجا كتبان لكم لو سوجي كوم توجور و لانتروداكسيون، نقراها لكم ونشرحوها ومن بعد ان شاء الله ندوزو للديفلوبمون. الوغ لو سوجي كيقول certaines personnes aiment rester seules, virgule, d'autres au contraire aiment avoir de la compagnie, point. Que préférez-vous? Rédigez un texte dans lequel vous développez votre avis à l'aide des arguments précis. يعني بعض الناس كيبغيو ولا كيعجبهم انهم يجلسوا بوحدهم، وبعض الناس الاخرين العكس ديالهم كيبغيو انهم يكون عندهم رفيق في الحياه ديالهم. اشنو كتفضل انت كشخص؟ هذه كوم اون كيستيون، وعطاوكم لو سوجي لا كيستيون او بيان لو سوجي اللي غادي تخدموا عليه اللي هو rédiger un texte argumentatif ou bien un texte dans lequel vous développez votre avis. يعني كتعطي الرأي ديالك à l'aide des arguments précis. نشير فقط لواحد النقطة قبل ما نبدا، كيطرحوا عليا بزاف الدراري والبنات لا كيستيون ديال إنا بلان نخدم، واش ضروري نخدم بواحد لو بلان او كنكون مقيد على حساب لو سوجي اللي كيتعطاني. الا لو سوجي كيتعطاك لو بلان راه هي كوسيله للمساعده ديال لا ريداكسيون ديالك، يعني تقدر تخدم بالبلان اللي بغيتي واللي كترتاح فيه. كاين اللي كيخدم بلان سامبل كيعطي غير لافي بيرسونيل ديالو، كاين اللي كيخدم بالدياليكتيك كيعطي لي زافي دو كوتي اوبوزي. et aussi la question ديال واش نخدم، واش نقول les inconvénients et les avantages ou les personnes avec ou les personnes contre. راه لا كيستيون كتديفلوبا على حسابك انت ولا انت اللي بغيتي ديرو، ولكن بشرط واحد انك تكون مقيد بهذيك لا كيستيون تكون مسؤول عليها، حيت هي اللي غتجاوب عليها في لا ريداكسيون او بيان في الديفلوبمون. الوغ نبداو لانتروداكسيون. لا سوليتود من هنايا، لا سوليتود جبناها من ريستي سول، يعني ماشي ضروري تكون عندنا لو تيرم بالضبط في لو سوجي باش انني نهزو ونحطو. ديجا تتكون لا استراتيجي ولا القاعده اللي كنخدموا عليها لي بلان ديالنا. مثلا دابا غنخدم بلو بلان دياليكتيك اللي هو شائع بزاف واش كيخدموا الناس بور غاني بلوس دو بوين. يعني هنايا ريستي سول جايه من لا سوليتود اوتوماتيكمون، يعني ماشي محتاجش ضروري نكوبي داكشي اللي عندهم ونكوليه اوتوماتيكمون في الاول. هنايا انا بديت بواحد لا فراز، عاد من بعد غادي نذكر لو سوجي اللي ديجا كنكتب لكم انتر غيومي الا كنتو عاقلين، هذا غادي نبلاصيه. المهم نقرا عليكم باش تفهموا. La solitude est un état ponctuel ou durable d'un individu seul qui n'engage dans aucun rapport avec l'autre. Point. Certaines personnes aiment rester seules, d'autres au contraire aiment avoir de la compagnie. يعني انا هنا بديت لكم لا كيستيون بيان بلا فراز ديال ان الوحدانيه هو واحد ليطا، واحد الحاله بونكتويل، يعني هي واحد الحاله اللي كتجي لواحد الشخص يا اما بونكتويل يا اما دورابل. بونكتويل يعني محدوده، كتجي دو طون ان طون، كنحتاجوا اننا نكونوا بوحدنا ولكن في بعض الاوقات ماشي ديما، او يعني او بيان durable يعني على المدى الطويل. يعني هي واحد الحالة ponctuelle ou durable d'un individu seul qui n'engage dans aucun rapport avec l'autre. إلا لاحظتوا هنايا حاولت بحال عطيت اون ديفينيسيون صغيرة
لو تيرم سوليتود من بعد غادي نطرح لو سوجي اللي عاطيني. يعني هنا قلنا الوحدانيه عبرنا عليها بواحد التعريف بسيط، هي واحد الحاله محدوده او لا حاله طويله المدى، ça dépend de la personne d'un individu seul، ديال واحد الشخص واحد اللي ما كيتونجاجا مع حتى شي شخص اخر، كي نونجاج دون اوكان رابور افيك لوطر، ما كيتونجاجا مع حتى شي شخص، يعني عزيز عليه يبقى بوحدو بوين. عاد هنايا غادي نبدا لو سوجي ديالي اللي هو certaines personnes aiment rester seules et d'autres au contraire aiment avoir de la compagnie point. يلا حتى زدت لو سوجي كما هو حطيته. que préférez-vous bien sûr ما نكتبوهاش حيت لا كاستيون مطروحه لينا حنا، الوغ حنا اللي غنجاوبوا عليها ماشي حنا اللي غادي نعاودو نطرحوها. alors certaines personnes aiment rester seules, d'autres au contraire aiment avoir de la compagnie point. هنا نقدروا نقتصروا على هذا الشيء فقط، ونقدروا نزيدوا لا كاستيون كيف ما تنقول لكم، ولكن تكونوا كابابل انكم تجاوبوا عليها في العرض. لا كاستيون تقدروا تقولوا pourquoi، تقدروا تقولوا شنو هما لي زافونتاج شنو هما لي انكونفينيون، تقدروا تقولوا quel point de vue doit-on défendre، تقدروا تقولوا اي حاجه بغيتو ولكن جاوبوا عليها في العرض. كنتو ماشي كابابل خليوها هكا وهضروا في العرض بالشكل اللي نتوما بغيتو اوفير، ديك الساعه ما كتكونوش مقيدين. الوغ نتمنى يكون كيبان لكم. دو توت فاصون جو في اسيي انني نكتب لكم في الديسكريبشن لو سوجي و هذا لا ريداكسيون كامله ان شاء الله. المهم دابا ندوزو لو ديفلوبمون. الوغ هادي لا بارتي الاولى ديال لو ديفلوبمون. بيان سور ما غاديش خصكم تكتبوا ديفلوبمون انتروداكسيون، انا كنكتبهم غير باش نبين لكم انني كنخدم لا بارتي الفلانيه. alors on commencera d'abord par ceux qui préfèrent être seuls virgule au lieu d'avoir des contacts avec l'autre virgule. Ils disent d'une part que la solitude leur permet des moments de concentration, surtout lorsqu'ils ont besoin de prendre une décision personnelle. Point. D'autre part, virgule, la solitude permet d'améliorer la capacité d'imagination et de la pensée. Point. De plus, virgule, l'individu peut choisir la solitude pour se connaître soi-même, surtout à l'âge de l'adolescence. Point. Alors, كما كتلاحظوا دوك لي ليان لوجيك كنسطر عليهم باش يبانوا لكم. بالمناسبه الا بغيتوني ندير لكم فيديو على لي ليان لوجيك وبيان لي ليان لينغويستيك، يعني الروابط اللي كتربطوا بين الجمل، باش هكذا تبان لكم لا بيرتينونس ديالكم ولا كوهيرونس دي زيدي في الانتروداكسيون ديالكم، حيت هما ضروريين تنقل من جمله لاخرى خاصكم ضروري ان ليان لوجيك. الا بغيتو ندير لكم عليه فيديو خاصه قولوها ليا في لي كومونتير. alors ندوزو دابا l'explication. On commencera d'abord par ceux qui préfèrent être seuls au lieu d'avoir des contacts avec l'autre. يعني غادي نبداو اول حاجه تدبر راه داخله في لي ليان. غادي نبداو اولا بالناس اللي كيفضلوا انهم يجلسوا بوحدهم على انهم يتشاركوا مع الناس الاخرين. ils disent كيقولوا من واحد الناحيه بان لا سوليتود عفوا كتمكنهم leur permet des moments de concentration، كتمكنهم من انهم يحضروا بواحد اولا يكونوا عندهم واحد لي مومون واحد الاوقات ديال لا كونسونطراسيون. الانسان كيبغي يتكونسونطرا بوحدو ما كيبغيش الناس يكونوا دايرين به، surtout lorsqu'ils ont besoin de prendre une décision personnelle، خصوصا ملي كيبغي ياخذ الانسان واحد القرار شخصي ديالو، كيبغي يكون بوحدو ما كيبغيش يكونوا الناس دايرين به. هذه ارغيومون رقم واحد. بيان سور كي كنقول لكم عندكم الحق ديروا دو ارغيومون، الا ما قدرتوش ديروا اكثر، قدرتوا ديروا اكثر ديروا المهم مينيموم دو ارغيومون. دو bien d'autre part la solitude permet d'améliorer la capacité d'imagination et de la pensée. الوحدانيه ولا انهم يجلسوا راسهم كتمكنهم من انهم ياميليوري يعني يحسنوا من لا كاباسيتي ديال ليماجيناسيون وديال لا بونسي ديالهم. كتكون جالس بوحدك كتبقى تخيل، يعني كتحسن المستوى ديال الخيال ديالك وحتى ديال
الفكره ديالك ملي كتكون بوحدك كتبقى تفكر، كيجيوك ابداعات، كيجيوك افكار جديده، ماشي هي الا كنتي منخالط مع الناس كتار كتكون مشوش. الوغ بوين l'argument رقم 3 de plus l'individu يعني الشخص الواحد peut choisir la solitude، يقدر يختار la solitude pour se connaître soi-même، كيختار انه يكون بوحدو باش يعرف راسو دابور، باش يعرف راسو surtout à l'âge de l'adolescence، surtout في لاج ديال البلوغ او لا ديال المراهقه. يعني كيكون محتاج انه يتعرف على راسو سورتو في واحد لاج اللي كيكون يلاه كيكتشف راسو، كيكتشف المواهب ديالو، كيكتشف شكون هو، شنو الهدف ديالو في الحياه. يعني كيكون محتاج انه يبقى بوحدو. هادي الشق الاول من الديفلوبمون. ندوزو دابا للشق الثاني اللي كيقول ان لا سوليتود شي حاجه ما مزياناش وخاصنا نتخالطوا مع الناس. الوغ بالنسبه للنصف الثاني من لو ديفلوبمون، en revanche, virgule, la solitude de longue durée provoque certainement des risques et des problèmes de santé mentale qui mènent à la dépression, virgule, à la mélancolie ou au suicide. Et pour surmonter cette souffrance, certains s'adonnent à la drogue ou de l'alcool. يعني من ناحية أخرى هذا ليا لوجيك الوحدانية ديال اللي كتستغرق واحد المدة طويلة كتأدي سيغتانمون يعني سيغتانمون بدون شك بزاف ديال المشاكل دي ريسك اي دي بروبليم دو سونتي، بزاف ديال المشاكل ديال صحية ذهنية مونطال كي مين على ديبرسيون اللي كتأدي الاكتئاب، على ميلانكولي الكآبة او سويسيد الانتحار في بعض الحالات. اي بور سورمونتي سيت سوفرانس، باش انهم دوك الناس اللي كيحسوا بالوحدانيه وكيحسوا بهاد الحالات عفوا باش انهم يطلعوا من هاد لا سوفرانس، بعض منهم كيتعاطى لا دروغ ولا الكول باش انه يخرج من هذيك الحاله. الوغ هادي بالنسبه للجانب الثاني من لو ديفلوبمون. ننتقلوا دابا لا كونكلوزيون. كما قلت لكم راه لي زارغومون نتوما اللي كتحكموا فيهم، وماشي ضروري انكم تنقلوا هذا الشيء بالضبط كاملو بالحرف، تقدروا تهزوا فقط بعض الافكار وتزيدوا نتوما افكار من عندكم وتجتهدوا وان شاء الله ما يكون غير الخير. ندوزو دابا لا كونكلوزيون. Alors بالنسبه لا كونكلوزيون كتبت فيها on peut conclure en disant que، هادي نقدروا نستعملوها في لا كونكلوزيون من بين لي ليان لوجيك اللي كاينين. ان شاء الله كتبت لكم الا بغيتو خليوها لي في الكومونتير وندير لكم لو شوا باش هكذا تنوعوا وما تكونوش كاملين كديروا نفس الحاجه. On peut conclure en disant que la solitude est un état psychologique dont les inconvénients sont plus dominants que les avantages. Point. D'après moi, la personne a besoin des moments de solitude, mais sans qu'ils soient chroniques. Alors, باش اننا نلخصوا نقدروا نقولوا باللي الوحدانيه هي واحد ليطا بسيكولوجيك، واحد الحاله نفسيه اللي كتحتوي على سلبيات اكثر من الايجابيات. وبالنسبه للراي ديالي الشخصي حتى هذه راه كاينه في لي ديالوجيك دابري مو، يعني بالنسبه ليا او بالنسبه لرايي الشخصي الشخص او الانسان كيكون محتاج لبعض الاوقات يكون بوحده، ولكن ما يكونوش هاد الاوقات او هاد لا سوليتود تكون في واحد ليطا طويله كرونيك سون كي سوا كرونيك، ما تكونش بعيده المدى او لا ممدوده لواحد الدرجه كبيره، يعني تكون غير جزئيه. هذا بالنسبه لا كونكلوزيون. كنتمنى لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا، تكونوا خديتوا دي زيدي دي مو اللي يقدروا يعاونوكم، دي ليان لوجيك هكا دي تروك اللي يقدروا يساعدوكم. كنتمنى كيبت لكم من الاعجاب ديالكم، خليوا لي كومونتير ديالكم توجور
لي بوزوان ديالكم، تساؤلاتكم، اي حاجه. الناس اللي بغاو يتواصلوا معايا في الخاص نخلي لكم الانستغرام ديالي حتى هو في لابار دانفو. وهذا مكان خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.